الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تذلنا بعدها. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدلها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها وزوجا خيرا من زوجها وأدخلها الجنة وأعذها من فتنة القبر ومن عذاب النار. اللهم أنت ربها وأنت خلقتها وأنت هديتها إلى الإسلام وأنت قبضت روحها وأنت أعلم بسرها وعلانيتها. جئنا شفاء فاغفر لها جئنا شفاء فاغفر لها وارحمها إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نعمتك في ذمتك وحبل جوارك. اللهم إنا نعمتك في ذمتك وحبل جوارك فقها من فتنة القبر وعذاب النار. وأنت أهل الوفاء والحق فاغفر لها وارحمها إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنها أمتك بنت عبدك وبنت أمتك
كانت تشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها وإن كانت مخطئة فتجاوز عن خطيئاتها اللهم ألبسها من الجنة اللهم ألبسها من الجنة وأفرش لها من الجنة اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرة من حفر النار اللهم اجعلها من المرحومات ولا تجعلها من المحرومات اللهم اجعلها من المغفورات ولا تجعلها من المقهورات اللهم اغفر لها وارفع درجتها في المهديين واخلف لها في عقبها في الغابرين واخلف لها في عقبها في الغابرين واغفر لها ولنا يا رب العالمين وافسح لها في قبرها ونور لها فيه وافسح لها في قبرها ونور لها فيه اللهم اغفر لها وارحمها إنك أنت الغفور الرحيم اللهم اغفر لها ولنا ولآبائنا وأمهاتنا ولأزواجنا وذرياتنا ولإخواننا وأخواتنا ولأقربائنا وأصدقائنا وأساتذتنا وتلامذتنا ولعلمائنا ومشايخنا الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ومنزل البركات الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله